سؤال بجد، هم ليه جمهور النادي الأهلي وكل الصفحات وكل السوشيال ميديا هاجمت الكابتن عصام الحضري علشان قال الجعان، رغم إنه هو ما قالش اسم زيزو أصلا؟ يعني الكابتن عصام الحضري ما ذكرش إطلاقا اسم زيزو، لكن مجرد ما قال كلمة الجعان في أحد البوستات ليه كل السوشيال وكل جمهور النادي الأهلي هاجم عصام الحضري. طيب هو أصلا ما ذكرش اسم اللاعب، ولا جمهور النادي الأهلي عارف ان كده كده الجعان على زيزو؟ السؤال ده محتاج اجابه كده، فكر مع نفسك وجاوبني. انت ما ذكرتش اللعيب من عندك بعينه وما قالش يا زيزو يا جعان، انت ليه هجمته؟ ولا انت عارف القصه كلها؟ وزي ما بيقول المثل على راسه بطحه بيحسس عليها، وانت عندك البطحه كلها يا جمهور الاهلي. ما انت كان بالونه ده مش كان بالونه، وكان اسوأ لاعب، وكان لاعب ركلات جزاء ومن غير ضربات الجزاء ملهوش اي لازمه في الدوري. وكنا بنقول افضل لاعب، قلت لا مستحيل اول ما يروح عندك يبقى نجم النجوم. وكمان بعد ما باع النادي اللي عمل اسمه وما كانش هيبقى له اسم قبل النادي ده، وبرضه معاك مش هيبقى له اسم وهيتمحى ومش هيبقى له تاريخ عندك.